إذن السلام عليكم. غادي نواصلوا الدرس ديال الحساب التكاملي، وغادي نشوفوا الجزء الثاني. ولكن قبل داكشي لابد ما نصحوا بعض التمارين اللي خليناهم في الجزء الاول. اعتقد انهم هو التمرين رقم رقم 5، دونك صفحه 296. كان عندنا تكامل اف جوج. دائما الكتاب المدرسي من شعبة العلوم الرياضية. إذا عندنا تكامل اف جوج، التكامل اف جوج. إذا من صفر تاع بي على جوج، فوالا سينوس إكس إكسبونسيال كوس كاري دو إكس، فوالا. إذا غادي نحاولو نصدرو هاد التكامل هذا. إذا هنايا بطبيعة الحال كنلاحظوا بأنه كاين علاقة بين هاد إكسبونسيال. دايما غادي نحاولو نطبقو العلاقة ديال الدائرة الأصلية إكسبونسيال إي بريم فوا إي، غادي نحاولو نكتبو هادي كيفاش هنا نحطوها بهاد الصيغة هادي. إذا كنعرف بأن سين جوج إكس هو جوج سين إكس كوس إكس، فوالا. إذا بمعنى عاوتاني غادي نجي هذا نعوضو هنايا. غادي نخلي التكامل بحال هكا صفر، لأن كنحاول نجيب هاد الصيغة هادي. إذا صفر بي على جوج، فوالا، دو سين إكس فوا كوس إكس إكسبونسيال دو كوس كاري دو إكس دي دو إكس، فوالا. إذا حنايا الهدف ديالنا هو أننا نكتبو هادي هنايا خص يكون بريم ديالها. نحاولو نجبدو هاد الصيغة إي بريم لإكسبونسيال ديال إي. إذا أعتقد أنه واضح. إذا هادي غتعطيني مباشرة. إذا غنحيد هادي ونبلاصيها بهادي بريم. بطبيعة الحال نشوف واش كاين تساوي ولا لا. إذا صفر بي على جوج، دونك هادي غنحيدها كلها وندير كوس كاري بريم إكسبونسيال ديال كوس كاري إكس دي دو إكس، فوالا. إذا أنا كنحاول نجبد الصيغة. إذا ملي درت هاد العملية هادي دابا جينا نحسبو الاشتقاق ديال كوس مربع. دونك الاشتقاق ديال كوس كاري إكس بريم هذا راه هو ناقص جوج سين إكس كوس إكس، فوالا. إذا دابا غنشوف أنا التساوي بين هادي وهادي. إذا هنايا عندي هادي هي ناقص جوج سين كوس إكس، ويلا أنا عندي جوج سين إكس كوس إكس. إذا واضح بأنه تو سامبلومون غنضيف واحد الناقص هنا، فوالا. إذا غتكون ناقص وبالتالي غتكون فرشت العلاقة ديالي. إذا الدالة الأصلية ديال هادي راه معروفة هي ناقص إكسبونسيال بطبيعة الحال ديال كوس كاري دو إكس، فوالا، من صفر حتى بي على جوج. سي بون، فوالا. وهنا غادي نحسبو إذا الصورة ديال بي على جوج إكسبونسيال ديال بي على جوج هو صفر ناقص. المهم هاد العمليات حسابية باش منعرفوش ندير الوقت. إذا هادو فقط كتحسب الصورة ديال بي على جوج ناقص الصورة ديال صفر كيما شفنا في التعريف ديال التكامل، فوالا. أعتقد أنه الدالة الأصلية واضحة. إذا فقط هنايا كنحاولو نجبدو هاد الصيغة هادي بحيث بي هي كوس كاري. إذا نديرو بريم ديال هادي. بريم ديال هادي هو ناقص جوج سين إكس كوس إكس، وإنما أنا عندي هنا غير جوج سين إكس كوس إكس. إذا نضربش أنا بواحد الناقص باش نكمل الخاصية. إذا الدالة الأصلية ديال هادي هي موان إكسبونسيال ديال كوس كاري إكس، فوالا، ونحسبو القيمة. إذا فوالا التكامل الثاني كذلك اللي عندنا هنا ولا بأننا نشوفو اف 6، تاخد اف 6، وي. دونك هنا بالنسبة ل اف 6 عندنا تكامل من الكتاب المدرسي. عندنا التكامل هنايا من او 3 او 7 دو 1 sur t ln de t d de t، فوالا. إذا أعتقد أنه باش نلقاو الدالة الأصلية دائما ديال هذا. إذا لاحظنا هنايا عندنا 1 sur t ln تي. إذا شنو غندير هنا؟ سامبلومون غادي نحاول بحال هكا. دونك هنا تكامل من او 3 او 7. هاد 1 sur t سي 1 sur t ln de t d de t، فوالا. إذا هذه شنو كتمثل؟ هي الاشتقاق ديال المقام، فوالا. ونكملو. دونك أعتقد أنه واضح. الدالة الأصلية هنا واضحة، فوالا. دونك هادي غتعطيني مباشرة. غادي نحاول نحولها بحال هكا. E à la puissance 3 E4 ln t prime sur ln t d de t، فوالا. إذا نلاحظو هنايا فقط هاد 1 sur t ملاحظة بأنه 1 sur t
هذا طلع لفوق تولي 1 سور تي باش تعطيني يو بريم على اي. وعرف حنا الداله الرئيسيه ديال يو بريم على اي راه باينه هي ال ان ديال القيمه المطلقه ديال اي. دونك هنا تعطيني مباشره هي ال ان دو ال ان دو تي. وهنا بطبيعه الحال غنديرو القيمه المطلقه لا بوسونس 4 أس 3. بعد ما كان اذا متفقون بان هذا موجب في هذا المجال ننهي القيمه المطلقه. دونك في الحاله اللي عندنا الداله الرئيسيه ديالها هي ال ان القيمه المطلقه دو ال ان دو تي. فوالا وهنا نحسبوا القيمه هذه ديالها راه واضحه. غير هنا يجب استعمال القيمه المطلقه حيت ربما يكون هذا سالب هنا، ولكن في هذه الحاله راه موجب باذن الله تعالى نديروها. ولكن في الحاله العامه دائما هي ال ان ديال القيمه ال ان القيمه المطلقه ديال ونحسبوا اذا ال ان عوضوا هنا ب اس 4 ناقص ال ان ديال او اس 3. فوالا اذا هذا فقط مباشره استعمال الداله الاصليه. كذلك عندنا التكامل خلينا كذلك اف 8 دونك اف انتجرال اف 8 دونك الانتجرال اللي هو دونك او 8 دونك الانتجرال اف 8 عندي هو او على بويسونس 3 او 4 ln de 1 plus racine de x sur x plus racine de x d de x. Voilà. إذا طريقة مباشرة نحاول نجد الدالة الرئيسية ديال ln ديال 1 زائد جذر x على x زائد جذر x. إذا هنايا أول عملية كتلاحظ لي خص نحاول نبين بأن هاد الداله اللي وصلنا لها هي اللي تكون لي في المقام. نحاول هذه الملاحظه الاولى اللي كتبان لي. اذا هذا الشيء غنحاول ندير. دونك غناخذ التكامل بحال هكا او على بويسونس 3 او على بويسونس 4. دونك غنحاول ندير ال ان 1 بلس راسين دو اكس. اذا هذه تكون عندي هنا لتحت غادي نعمل فقط جذر اكس غتبقى لي جذر اكس زائد 1. علاش هذه العمليه؟ باش نحاول نوجدوا علاقه بين هذه وهذه بين الوسط والمقام. إذا هنايا إلا جيت مثلا هنايا بغيت نكتب دالة بحال هكا نحاول نكتبها يو بريم في كيو. نحاول نجبد هذه القاعدة يو بريم في كيو على بويسونس ان. كان في هذه الحالة هو واحد بطبيعة الحال. إلا اعتبرت هذه هي بي مثلا، إذا درت هذه هي بي نحاول ندير الاشتقاق ديال ال ان. ال ان ديال 1 بلس راسين دو اكس بريم. هذا شنو كيعطيني؟ راه كيعطيني الاشتقاق ديال هذه اللي هي 1 على جوج جذر اكس فوا 1 بلس راسين دو اكس اللي كيساوي 1 سور 2 راسين دو اكس فوا 1 بلس راسين دو اكس. هذا لاحظوا اللي نديرها. إذا لاحظوا هذه الاشتقاق هذه راه هي هذه. فوالا ولكن أنا ما عنديش واحد الجوج هنا. إذا شنو غندير؟ نحاول نجبدها بحال هكا او اس 3 او على بويسونس 4. دونك هذا المقام هذا راه عندي ها هو. إذا هو هذا بريم ال ان 1 بلس راسين دو اكس بريم هذه فوا ال ان دو 1 بلس راسين دو اكس دي اكس. ولكن اللي درت هذه بريم شنو خرجت لي انايا؟ عطاتني 1 سور 2 راسين ديال هادشي هذا فوا 1 بلس راسين دو اكس. اذا شنو زايد عندي انا عندي هنا زايده واحد الجوج ولكن انا ما عنديش. الا شقيت هذه كتعطيني هذه. يعني الا جيت عوضت انا بهذه راه كتعطيني هذه ولكن خصني واحد الجوج هنا زايده لي عندي واحد الجوج هنا. الا غنضرب هنا بشحال؟ بجوج. فوالا اعتقد انه واضحه. دونك هنايا اول عمليه كنحاولوا نوجدوا علاقه بين الوسط والمقام. يعني شنو درنا هنا؟ حاولت انا نبين هاد الداله اللي وسط ال ان هي اللي عندي في المقام فقط عملنا بجذر اكس. فوالا ثم على ذلك شنو درنا؟ دونك غنحاول نكتب نجبد اي بريم في اس ان بمعنى هذه كلها غادي نحيدها ونعوضها بريم ديال الوسط. هاهي ونجي نحسب هذه نشوف واش كاين التساوي ولا لا. ملي حسبناها شنو عطاتني؟ عطاتني 1 على جوج جذر اكس عامل لي 1 زائد جذر اكس. بمعنى هذه الا جيت عوضتها انا غتعطيني 1 على جوج في هادشي وانا ما عنديش انا هذه. الا خصني باش يتساووا خصني نضرب هنا بشحال؟ خصني نضرب بجوج. دونك الا شقينا هذه راه تعطينا هذه. فوالا اذا هذه الطريقه ديال الدواء ديال ال ان. غالبا كنحاولوا نكتبوا هاد الداله اللي وصل ليه كنحاولوا نجبدوا الى عندنا المقام كنحاولوا نبينوا هذا المقام باش نحاولوا نجبدوا اي بريم في اس ان. صافي كنحيدوا هذا كله هذا المقام كله نبلاصيوه بالبريم ديال هذه.
وانت كتجي كتحسب لي الشقاق هنايا باش تشوف واش كيتساوى ولا لا. حسبنا البريم ديال هادي شنو عطاتنا؟ عطاتنا هادشي هذا. اذا هنايا شنو زايد عندي؟ زايد عندي واحد جوج، اذا خصني نضرب لها بجوج باش يبقى التساوي. اذا الداله وبالتالي الداله هذه هي الداله الاصليه هي ديال هذه هي بريم في اس ان ان في هذا الحاله هو واحد. اعتقد انه باينه. اذا نعطيو الداله الاصليه دابا. انا غلطه نكتب الداله الاصليه. فوالا. اذا غتعطيني مباشره دونك هي كتبوها بحال هكا. نعطيك جوج راه تحتاج ولكن نكتبوها معليش. دونك جوج الان شنو؟ ان بلس ان. إذا هي بلس هو واحد. دونك هي ال ان كاري دو 1 بلس راسين دو اكس تو سيور 2. فوالا. انتغرال الداله الاصليه من 3 حتى 4. دونك هنا شنو هاجو تسات؟ دونك غتبقى لي الداله الاصليه ديالي هي ال ان كاري دو 1 بلس راسين دو اكس. فوالا. E à la puissance 4 E اس 3. بطبيعة الحال نحسبوها لأن هي الصورة ديال أس 4 ونعطي الصورة ديال أس 3. إذا نعتقد أنه هكا كنلقاو الدورة الأصلية ديال الدورات اللي فيهم ال. إذا أنه باين. إذا نلاحظوا بأننا كنركزوا بزاف على الدورة الأصلية. إذا غالبا ولا دائما ملي كتكون عندنا الدالة ال ان يعني غالبا كنحاولوا نكتبوا هذا إلا عندنا مقام، يعني هذا المقام كنحيدوه كله وكنعوضوه باش البريم ديال الوسط. ملي كنحسبوا حنا الاشتقاق كما درنا هنايا كنشوفوا فعلا واش كاين تساوي ولا ما كاينش. بحال هنايا حيدنا هذا كله، ولكن قبل داك الشيء حاولنا نبينوا هذه الداله اللي وسط الان، نحاول هي اللي تكون عندي في المقام، نحاول نبينها في المقام. دونك هنا عندنا اكس زائد جذر اكس، عملنا بجذر اكس باش نحصلوا على هذه. اذا ملي درنا هذه العمليه هذه غادي نحيدوا هذه كل هذا المقام نحيدوه كله باش نعوضوه بالبريم ديال الوسط. ولكن خصنا نتيقنوا نحسبوا هذا البريم ديال هذا الوسط هذا، نشوفوا عطانا هنا واحد على هادشي هذا، ولكن زيد عليه واحد جوج. دونك انا غندير البريم ديال هذه ولكن نضرب هنا بجوج باش يكون هذا كيساوي هذا. وبالتالي اون فوا كنكتب الداله اي بريم في يو اس ان راه عندي الخاصيه ديالها اللي هي يو اس ان زائد واحد على ان زائد واحد. اعتقد انه واضح تري فاسيل. إذا غادي نمروا لتمرين واحد آخر، دائما تمارين الكتاب المدرسي شعبة العلوم الرياضية. غنديروا التمرين رقم 8. غنديروا التمرين فوالا. غنديروا التمرين رقم 8. التمرين 8 صفحة 296. دائما في إطار تمارين الكتاب المدرسي من شعبة العلوم الرياضية. إذا التمرين هنا نعتبر التكاملين التاليين. نعتبر تكاملين إي و جي. إي هو دونك عندنا إي هو التكامل 0 بلس 2 كوس إكس على كوس إكس زائد سين إكس دي دو إكس. والتكامل جي هو دائما 0 بي على جوج سين إكس على كوس إكس زائد سين إكس. فوالا كوس إكس بلس سين إكس دي إكس. إذا هادو جوج تكاملات في التمرين. إذا السؤال يقول أولا احسب إي زائد جي و إي ناقص جي ثم استنتج قيمتي إي و جي. فوالا. إذا هنا عندنا جوج التكاملات إي من صفر حتى بي على جوج ديال كوس إكس على كوس إكس زائد سين إكس دي دو إكس. وعندنا التكامل جي هو دائما من صفر حتى بي على جوج ديال سين إكس على كوس إكس زائد سين إكس دي دو إكس. إذا السؤال يقول احسب إي زائد جي و إي ناقص
جي ثم استنتج قيمتي اي و جي. اذا ولكن قبل داكشي غادي نشوفوا هاد الخاصيه ديال خطانيه التكامل. خطانيه التكامل يعني هذه خاصيه، يعني شوفوا دابا عاد نكملوا التمرين. اذا نديروا خاصيه اذا لتكون اف و جي دالتين متصلتين على مجال اي و ا و ب عنصرين من اي. فوالا اذا لتكن اف و جي دالتين متصلتين على مجال اي و ا و ب عنصرين من اي. اذا لدينا العلاقه الاولى، اذا بمعنى التكامل من ا ل ب ديال اف دو اكس زائد جي دو اكس فوا دي دو اكس راه يمكننا نقسموه. راه يمكن تقسم التكامل، يعني غادي يعطيني التكامل من ا ل ب ديال اف دو اكس زائد دي دو اكس زائد تكامل من ا ل ب ديال اف دو اكس جي دو اكس جي دو اكس دي دو اكس. فوالا يعني كذلك اذا كانوا ثلاثه ولا هذا ديال الدوال ولا يعني راه راسهم يعني يمكن تقسم. اذا عندي التكامل ديال اف بلس جي راه هو التكامل ديال اف زائد التكامل ديال جي، بطبيعه الحال دائما نفس المجال ا بي ا بي ا بي. واضح؟ اذا هذه كذلك قاعده اخرى. اذا اعتبرنا الفا عدد حقيقي، الفا ينتمي الى مجموعه ال، اذا عندي التكامل ا بي ديال الفا فوا اف دو اكس دي دو اكس، راه هذا الفا في الجدال ناخذ الضرب هنايا جدال، يعني راه يمكن يخرج من التكامل يعطيني الفا تكامل ا بي ديال اف دو اكس دي دو اكس. اذا هو باين ها. اذا لا عندي هنايا تكامل ديال واحد الداله من ا ل بي وعندي هنا الفا فوا اف دو اكس، راه هاد العدد الا كنضرب عليها راه يمكن يخرجوا من التكامل. فوالا اذا هي الفا اف دو اكس دي اكس. اذا هادو خاصيه دابا نستعملوها باش نخدمو التمرين ديالنا. اذا المطلوب عندي هنايا في التمرين هو انني نحسب اي زائد جي. اذا غنطبقوا هاد القاعده هادي. اذا عندي هنا اعتبرنا هادي اف وهادي جي، بما اننا بغيت نحسب المجموع ديالهم غنديرو تكامل واحد. فوالا اذا هنايا غادي نحاولوا نخدموا هادشي هذا. فوالا اذا السؤال غادي نحسبوا اي زائد جي. فوالا اذا غناخدو اي بلس جي داكا. اذا عندنا اي زائد جي، اذا هو التكامل من صفر بي على جوج ديال كوس اكس على سين اكس زائد كوس اكس دي اكس زائد تكامل من صفر حتى بي على جوج ديال سين اكس على كوس اكس زائد سين اكس دي دو اكس. فوالا اذا طبقا لهذه القاعده اللي ما عندناش اف بلس جي راه يمكن نقسم، يمكن نجمع التكاملات في تكامل واحد. فوالا اذا غادي يولي التكامل كله هو من صفر حتى بي على جوج، نجمع الدالتين. اذا لاحظنا بان الدالتين عندهم نفس المقام، اذا غتولي داله وحده دونك هي كوس اكس زائد سين اكس على كوس اكس زائد سين اكس، هادشي كله دي دو اكس. فوالا اذا شو درنا هنايا جمعنا عوضنا اي القيمه ديالها زائد تكامل جي. فوالا دونك هنا طبقا لهاد الخاصيه اللي شفنا التكامل ديال اف زائد التكامل ديال جي يمكن نديرهم في تكامل واحد. اذا داكشي اللي درنا هنايا جمعناهم عندي نفس المقام نفس البسط. اذا شنو غتخرج هنايا مباشره هو التكامل من صفر حتى بي على جوج ديال دي دو اكس. اذا تبقى لي واحد في دي دو اكس. اذا تبقوا معايا. فوالا اعتقد انه باين. اذا انا كيبقى لي واحد دي دو اكس، بمعنى خصني نعطي الداله الاصليه اش ديال واحد، عندي هنا واحد دونك غتولي لنا الداله الاصليه ديال واحد راه هي اكس. لان المتغير هنا هو اكس دونك هنا اكس 0 بلس 2 بطبيعه الحال اللي كيساوي بي على جوج. هي بي على جوج ناقص دونك هي بي على جوج. فوالا اذا هنا طبقنا القاعده ديال اف بلس جي، جمعنا تكاملين في تكامل واحد. اذا هذا اي زائد جي.
أعتقد أنه واضح. دابا غنحسبو التكامل إي ناقص جي بنفس الطريقة. فوالا، إذا نرجع للفصل. إذا غادي بنفس الطريقة نحسبو الطرح ديال التكاملين إي ناقص جي. إذا بنفس الطريقة غادي نعوضو التكامل إي، دونك هو صفر بي على جوج، فوالا، كوس إكس على كوس إكس زائد سين إكس دي دو إكس موان تكامل صفر بي على جوج ديال سين إكس على كوس إكس زائد سين إكس فوا دي دو إكس. فوالا، إذا بنفس الطريقة حتى هنا غادي ناقص، يعني راه هو حالة خاصة ديال المجموع. إذا هذا غادي مباشرة نجمعو بالتكامل كما درت بالنسبة للمجموع، دونك صفر بي على جوج غتعطيني كوس إكس ناقص سين إكس على نفس المقام اللي هو كوس إكس زائد سين إكس فوا دي دو إكس. سي بون، فوالا. إذا تقريبا هو واضح. إذا هنايا فقط طبقنا القاعدة اللي عندنا. حيت علاش حيت صعيب باش نلقاو الدالة الأصلية ديال هادي والدالة الأصلية ديال هادي. إذا هنا كنستعملو العلاقات المجموع إلى آخره ديال التكاملين باش نبسطو. إذا هنايا أنا عاوتاني خصني نثبت الدالة الأصلية ديال هادي. إذا لاحظوا معايا مزيان، هنا كوس إكس ناقص سين إكس على كوس إكس زائد سين إكس. إذا أول عملية كنلاحظوا هنايا يعني كنشوف واش كاين علاقة، لأن عندنا الأس فيه واحد، ناخذ المقام فيه أس واحد. بمعنى هنايا كنحاول نشوف نثبت واش كاين، نلاحظ واش كاين علاقة بين الوسط والمقام. إذا هنايا مباشرة غادي نحاول نفكر في يو بريم على يو، نحاول نكتب هذه بحال هكا مادام ما عنديش هنا أس واحد في يو. إذا هنا غادي نجي نشوف واش كاين علاقة فعلا، غادي نحاول نحيد هذا الوسط هذا ونبلاصيه باش بالبريم ديال المقام ديال البريم ديال التكتل ديال المقام. دونك غندير بحال هكا صفر بي على جوج، دونك هي كوس إكس بلس سين إكس بريم على كوس إكس بلس سين إكس دي إكس. فوالا، إذا ماشي بشكل عشوائي، ولكن إذا عندنا هنا المقام وهذه الدالة ديال المقام فيها أس واحد. إذا مباشرة غنفكر في بريم على إي. إذا شنو غندير؟ إذا غنحيد أنا الوسط كله واش نعوضو بالبريم ديال المقام. فوالا، من بعد ما درت هذه العملية هذه غادي نشوف فعلا واش كاين تساوي ولا لا. دونك إلا جينا حنايا هنا درنا الاشتقاق ديال كوس إكس زائد سين إكس بحال هكا، الاشتقاق ديال كوس هو موان سين والاشتقاق ديال سين هو بليس كوس. إذا نلاحظوا بأن العلاقة عندي هذه بريم ديال هذه راه هي هذه، راه هي كوس إكس ناقص سين إكس. إذا العلاقة اللي كتصحيحها وبالتالي واضح الدالة الأصلية ديال بريم على بي راه هي إلان. دونك هي تعطيني الدالة الأصلية هي إلان، فوالا، ديال كوس قيمة المطلقة ديال كوس إكس زائد سين إكس صفر بي على جوج. هنايا عندنا هي القيمة المطلقة لأن الكوس راه موجب في المجال صفر، يعني هذا غادي يكون موجب الكوس زائد سين لأن في المجال صفر بي على جوج راه الكوس موجب، وكان يكتب السين. ولكن من الأحسن تعودوا أننا نكتبوا، يعني تعودوا عليها نكتبوا القيمة المطلقة، حيت ربما في الحالات كيكون هذا المجال تكون فيه هذه القيمة سالبة. فوالا، دونك هنا نقسمو مباشرة، دونك هي إلان درنا كوس بي على جوج هو صفر تبقى هي سين بي على جوج، دونك هي إلان ديال سين بي على جوج، فوالا، ناقص عاوتاني هنا إلان ديال سين زيرو هو زيرو تبقى لي كوس زيرو سين ان، فوالا، دونك هذا دونك هو إلان ديال سين بي على جوج هو واحد، فوالا، دونك غيعطيني إلان واحد ناقص إلان واحد، دونك هو صحيح هو زيرو. فوالا، هنا حددنا الدالة الأصلية وعطينا النتيجة فوالا ديال إي موان جي. إذا أعتقد أنه باين. إذا هنا لاحظوا هنا كيفاش حددنا الدالة الأصلية. إذا نتوما دائما ملي كتكون عندكم دالة فيها المقام كتحاولوا أنك تشوف العلاقة بين الوسط والمقام، غير على إلا كانت هنا أس واحد
اذا مباشره تفكر في بريم على اي، بطبيعه الحال لا كاينه ماشي دائما ولكن ملاحظه. دونك هنا انت شنو كدير؟ كتسوبريمي هذا الوسط كتعوضو باش بريم يعني المشتقه ديال المقام. من بعد ذلك كدير عمليه الشق، كتحسب هذا وكتشوف فعلا واش كاين تساوي ولا لا. فوالا اذا هذا الشيء اللي معناه. دونك هي الدراسه ديال هذه هي ال ان ديال كوس بلس سين. فوالا إذا هنا تقييد السؤال الثاني باين، السؤال استنتاجي ولا واحد قيمتي كل اي والجي هذا واضح، نديرو على شكل يعني نظام هذا هو باين. دونك غنحسبو اي زائد جي ولا ما حسبناش، دونك اي بلس جي شرح العملية الحسابية. هنا مازال دونك معطيناش الدالة الأصلية ديال هادي اي بلس جي، دونك هي هادي تقريبا حسبناها اي بلس جي الجهه اللي عطينا فيها هي بي على جوج. دونك هذا تعطينا واحد، عطينا هي اكس صفر بي على جوج، دونك عطينا بي على جوج. دونك عندنا اي زائد جي هو بي على جوج، وحسبنا اي ناقص جي هو صفر. اذا يمكن لي دابا ندير على شكل نورمال باش نلقى جي تقريبا واضح. بما ان اون فوا كنلقاو الداله الاصليه اعتقد انه كيبقى لنا غير العمليات الحسابيه. اذا هنا عندنا كتبوا شحال هكا، عندنا اي زائد جي هي بي على جوج، وعندنا اي ناقص جي هي صفر. اذا هذا غادي يعطيني مباشره بان هنا ولا نعوض هنا جي بي تعطيني جوج اي تساوي بي على جوج، وبالتالي اي هي بي على 4، ومن ثم غتكون اي جي هي كذلك بي على 4. تقريبا عمليه حسابيه تنظيمها فوالا. إذا بالنسبة للتكامل إي هو بي على 4 كذلك جي هو بي على 4. إذا نعتقد التكاملين بنفس القيمة. فوالا في المجال صفر بي على جوج. إذا فقط هذا تطبيق الخاصية ديال خطانية التكامل، بمعنى يمكننا نقسمو التكامل، وكذلك إلا عندنا عدد يعني دالة يعني ألفا إف دو إكس، راه هذاك الجداد راه هذاك العدد الحقيقي راه يمكننا نخرجوه من التكامل. فوالا أعتقد أنه باين. إذا غادي نشوفو حاجة أخرى. غنشوفو دائما الخاصية ديال الدوال الأصلية لحساب التكامل، يعني استعمال الدوال الأصلية مباشرة. من بعد ذلك غادي نشوفو تقنيات وحدة أخرى لحساب التكامل. إذا غادي نديرو واحد التطبيق واحد آخر باش نحاولو نفهمو الطريقة المباشرة لحساب التكاملات، ثم بعد ذلك غادي نشوفو التطبيق. إذا دائما السؤال هنا غادي نشوفو التمرين. السؤال يحسب التكامل التالي. إذا التكامل هو صفر بي على جوج، فوالا ديال سين 3 إكس مقسوم على جوج ناقص كوس 3 إكس أو كاري فوا دي دو إكس. فوالا إذا المطلوب هو تحديد التكامل. إذا عندنا التكامل من صفر حتى بي على جوج ديال سين 3 إكس، سين 3 إكس على جوج ناقص كوس 3 إكس لكل كاري. إذا المطلوب هو حساب التكامل باستعمال الطريقة المباشرة باستعمال الخاصيات ديال الدوال الأصلية. إذا بنفس الطريقة اللي مشينا بها في العلاقات
اذا حنا عندنا شنو عندنا المقام وعندنا الداله فيها واحد الاس. اذا مباشره غادي نحاول نفكر في هذه القاعده هذه، راه مهمه بزاف. غنحاول نجبد اي بريم في اس ان، حقاش المقام هنا ما فيهش واحد، يعني ما غاديش نحاول نفكر في هذه اي بريم هنا. اذا عندي جوج. اذا شنو غندير؟ اول عمليه غندير هذا غادي نحاول نكتبو مع الوسط. اذا غنكتب بحال هكا، اذا صفر بي على جوج، هذا غنكتب فوق غادي يولي لي جوج ناقص كوس 3 اكس à la puissance moins 2 fois sin 3x dx. فوالا باش نحاولوا نجبدوا هذه العلاقه يسرين في اس ان. بطبيعه الحال الا كاينه امكانيه حنا المهم غنحاول. اذا هنا شنو درنا؟ هنا طريقه الفوق غادي يولي لي موان 2 وغنحاول. كتجي العمليه الثانيه شنو كندير؟ دابا الا اعتبرت هذه هي مثلا وهذا هو ان ناقص جوج، اذا شنو كتكون لي القاعده؟ خص اي بريم اللي تكون حدا هادي. اذا شنو غندير؟ هادي غادي نحيدها ونبلاصيها باش بهادي بريم ديالو وغنشوف واش فعلا كيتساوى ولا لا. اذا غنجي نكتب التكامل بحال هكا صفر بي على جوج. دونك قلنا غنحيدو هذا ونحطوه بهاد الداله ولكن بريم ديالو. دونك هي جوج ناقص كوس 3 اكس بريم فوا وتبقى لي 2 موان كوس 3 اكس على بويسونس موان 2 دي 2 اكس. فوالا. اذا دابا حنا غادي نشوفوه فعلا واش هذا الشيء اللي كتبت هنا واش صحيح ولا لا. دابا نجيو نديرو الاشتقاق ديال هذا. فوالا نحسب انا الاشتقاق ديال هنا ونشوف فعلا واش كاين تساوي ولا لا. شويه باش توضح الامور مزيان. اذا غندير جوج ناقص كوس 3 اكس بريم. اذا الاشتراك ديال جوج هو صفر. الاشتراك ديال كوس 3 اكس نخليوه واحد الناقص، والاشتقاق ديال كوس 3 اكس راه هي 3 مركب دالتين، هي ناقص 3 سين 3 اكس اللي كتعطيني 3 سين 3 اكس. فوالا. اذا الاشتراك ديال الداله هو الاشتراك ديال هذا هو صفر، يعني الاشتراك ديال المركب دالتين بين الاشتراك ديال 3 اكس هو الاول اللي هو 3 في الاشتراك ديال كوس بريم اللي هو سين 3 اكس. دونك مع هذا الناقص غتعطيني 3 سين 3 اكس. بمعنى هذه شنو كتعطيني انا؟ كتعطيني 3 سين 3 اكس، ولكن انا شنو عندي هنايا؟ انا عندي هنايا الله سين 3 اكس. اذا شنو غندير؟ غادي نضرب بطبيعه الحال في 1 على 3 سامبلومون ندير بحال هكا. هنا غادي تعطيني فوالا. اذا التكامل من صفر لبي على جوج. فوالا. هذه كنا غنحيدوها نحطوا حيدنا هذه ودرنا البريم ديالها، ولكن ملي حسبت المشتقه ديال هذه علاقه بين هذه وهذه راه هنا خرجت لي واحد 3. يعني خصني نضرب في 1 على 3. اذا غنسمي لي 1 على 3 ديال اذا هذه هي اذا الداله الاصليه ديال هذه راه كتبت على شكل اي بريم في اس ان. الداله الاصليه ديالها هي اس ان زائد 1 على ان زائد 1 بحيث في هي هذه وان هو ناقص 2 1 على 3. اذا غنحيد دابا التكامل بمعنى من هنا غنجي نقيس من هنا يعني باش يكون التساوي هنا قلنا غنضربوا هذه في 1 على 3 نولي التكامل بحال هكا صفر بي على جوج ديال 1 على 3 باش تبقى هذه كتساوي هذه. حيت الا شدينا هذه كتعطيني 3 سين 3 اكس، ولكن انا عندي هنا غير سين 3 اكس. اذا خصني نضرب هنا في 1 على 3. اذا دابا القاعده باينه ها هي اي بريم في اس ان بما ان هذا التكامل قلنا بحال هنا بحال اللي شفنا 1 على 3 يمكن يخرجوا من التكامل تبقى الخاصيه عندي. اذا بقى لي 1 على 3 في التكامل ديال صفر بي على جوج ديال هذا 2 موان كوس 3 اكس بريم هيا فوا 2 موان كوس 3 اكس على بويسونس موان 2 دي اكس. اذا دابا وصلت للقاعده اللي كنقلب عليها اللي هي اي بريم في اس ان. اذا الداله الاصليه ديال هذه هي يو اس ان زائد 1 على ان زائد 1 بحيث يو هي هذه وان هي ناقص جوج. اذا مباشره نمر بين التكامل غادي ندير بحال هكا. غادي الداله الاصليه اذا غادي تساوي 1 على 3 ونعطي الداله الاصليه ديال هذه اللي هي جوج ناقص كوس 3 اكس هنا اس ان زائد 1 هي ناقص 1
على ناقص 1. فوالا التكامل المنسق حتى بي على 2. فوالا تو سامبلومون هذا ناقص غادي يضرب لنا وهذا يجي لنا اللي هي ناقص 1 على 3. 1 على ناقص 1 هنا 1 على 2. هاد إكس ناقص 1 تنزل هنا دونك هي 2 ناقص كوس 3 إكس تكامل من 0 حتى بي على 2. فوالا إذا صافي درنا واضح. إذا لقينا الدالة الأصلية ديال هاد الدالة هادي. إذا هادو هما هادي هي الطريقة باش كنحدو التكامل باستعمال الدالة الأصلية. إذا غادي نعاود مرة ثانية لاحظوا معايا هنا. إذا أون فوا كيكون عندكم نتوما هنا المقام وكتكون هنا واحد الدالة فيها الأس ثيتا 1، أول عملية كندير هذا كنجيبو الفوق هاهو بحال هنا أس ناقص 2. كتجي المرحلة الثانية كنحاول نفكر في هاد الإبريم في أس إن، كنعتبر هاد الإبريم هي اللي تساوي الأس هذا، وكتكون هنا واحد الدالة معينة هادي كنحيدها مباشرة وكنبلاصيها باش البريم ديال هادي اللي عندي هنا. ملي كندير هاد العملية كنشوف فعلا ملي كندير الاشتقاق لهاد الدالة اللي حيدت هنا، ملي عاودتها البريم ديال هادي كنشوف واش كاين التساوي ولا لا. إلا كان التساوي راه داكشي اللي بغيت، ما كانش يعني مثلا كتخرج لنا عدد مضروب في عدد ولا كنقسمو ونعطيو الدالة الأصلية كنكتبوها إبريم في أس إن اللي الدالة الأصلية ديالها هي يو أس إن زائد 1 على إن زائد 1. إذا هذه هي الطريقة. هنا كنحسبو التكامل اللغوي يعني عمليات حسابية. ناقص 1 على 3 عامل 1 على 2 ناقص كوس دونك هي 3 بي سور 2 كوس 3 بي سور 2 موان عاوتاني 1 على 2 ناقص كوس 7. إذا هي ناقص 1 على 3 عامل كوس 3 بي سور 2 هي 0 دونك كتبقى لنا 1 على 2 ناقص كوس 0 هي 1 دونك كتبقى لي وي هي 1 صافي نحسبو الكالكيل دونك هي تقريبا هي 1 ناقص 1 على 2 ناقص 1 على 2 هي 1 على 6. إذا التكامل عندي هو 1 على 6. فوالا أعتقد أنه باين. نتمنى أن الأمور تكون توضحات بشكل جيد. لأن خصنا دائما في المتابعين باش يعني نرسخو يعني القواعد ديال الدوال الأصلية. بطبيعة الحال كاين بعض الدوال اللي ميمكناش يعني ولا بعض التكاملات اللي ميمكناش نخدمو يعني باستعمال الدالة الأصلية مباشرة، وغادي نشوفو التقنيات اللي غادي إن شاء الله في الدرس، تقنيات كيفاش نحدد لهم الدوال الأصلية ديال مثل هاد الدوال اللي ما كتكونش باينة مثلا. نشوف هاد الأمثلة أخرى دائما في الكتاب المدرسي. أعتقد باين ولا تساعدني. ولكن قبل داكشي يعني غادي نقترح عليكم بعض التمارين باش نزيدو نتوسعو مزيان في استعمال الدالة الأصلية لتحديد قيمة التكامل. ثم من بعد يعني في الأجزاء اللي غادي إن شاء الله غادي نتوسعو في الدرس ونشوفو تقنيات واحدة أخرى كيفاش كنحددو التكامل يعني إلا صعب علينا بأن نلقاو الدالة الأصلية بشكل مباشر. ولكن قبل داكشي غادي نقترح بعض التمارين دائما من الكتاب المدرسي لشعبة العلوم الرياضية وتحاولوا أنكم تخدموهم، وباش المرة الجاية إن شاء الله نصحوهم وتقارنوا الأجوبة ديالكم مع إن شاء الله التصحيح اللي غنديرو هنا. لأن فوالا غادي نقترحو بعض التمارين
الكتاب المدرسي يعني شعبة العلوم الرياضية. إذا واحد التمارين مقترحة لها نشوفو. إذا كما قلت لكم فنصيحة هو أننا نحاولوا نفهموا التمارين ديال الكتاب المدرسي، حيت هي اللي كتساير لنا البروغرام يعني اللي عندنا، وفيها تمارين اللي يمكن لها تخليكم انكم تفهموا الدرس مزيان وتعمقوا كذلك. اذا بعض التمارين المقترحه هنا عندنا تطبيقات بالنسبه لصفحه 260. اذا التطبيقات ديال التكامل صفحه 260 دائما من شعبة العلوم الرياضية الكتاب المدرسي. إذا شعبة العلوم الرياضية. إذا التطبيق الأول أولا إذا ليكن n من المجموع. إذا بين أن التكامل هذا إذا 0 1 زائد x أس جوج n زائد 1 على 1 زائد x دي دو x كيساوي 1 ناقص 1 على 2 زائد 1 على 3. دونك دي بوان تال دونك هنا موان هنا ناقص وغندير دي بوان بلس 1 sur 2n plus 1. فوالا. إذا السؤال هنا بين أن يكون n من n مجموع تكامل من 0 حتى ل 1 ديال 1 زائد x أس جوج n زائد 1 على 1 زائد x دي دو x يساوي 1 ناقص 1 على 2 زائد 1 على 3 ناقص المهم هنا دي بوان حتى زائد 1 على 2 n زائد 1. فوالا. ثم هنا غادي نشوفو التطبيق الثاني جوج. إذا نعتبر التكاملين التاليين هما هادو إي ولا إل. التكامل ما هو من 0 إلى n ديال جوج 1 على أو أس تي زائد 1 فوا دي دو تي. هذا التكامل الأول L. ثم غادي نعتبر التكامل الثاني هو عندنا التكامل ك. نكتبو هنا التكامل ك وكذا plus 1 sur 2n plus 1. إذا هنا نعتبر تكاملين L تكامل K اللي هو 0 L n جوج. دونك ندير أو أس تي موان 1 ناقص 1 على أو أس تي زائد 1 دي دو تي. إذا نعتبر تكاملين L و K. إذا السؤال يقول احسب K زائد L و K زائد جوج L ثم استنتج قيمتين K و L. فوالا. إذا هنايا عندنا التمرين الأول التطبيق
الشرط الأول ليكن n من n مجموع. إذا نبين أن التكامل من صفر حتى لواحد ديال واحد زائد إكس وجوج n زائد واحد على واحد زائد إكس ديدو إكس كيساوي واحد ناقص واحد على جوج زائد واحد على ثلاثة ناقص دونك هنا دي بوان حتى واحد على جوج n زائد واحد. فوالا بالنسبة للسؤال الأول. السؤال الثاني نعتبر تكامل L من صفر حتى ln ديال جوج ديال واحد على او يعني اكسبونونسيال ديال تي زائد واحد ديدو تي، والتكامل ك هو صفر ln ديال جوج او اس تي موان 1 على او اس تي بلس 1 ديدو تي. إذا السؤال احسب ك زائد ال و ك زائد جوج ال واستنتج قيمتي ك و ال. فوالا. هذا يعني تطبيق. إذا هادو جوج ديال التمارين أولا تطبيقين غتحاولوا تخدموهم وتفكروا فيهم، يعني تعطيهم شويه ديال الوقت باش إن شاء الله المرة الثانية المرة الجاية إن شاء الله غادي نصحوهم وتقارنوا الأجوبة اللي عندكم مع الأجوبة اللي غنديرو هنايا. إذا نعتقد أنه يعني الأمور ولا نتمنى الأمور تكون توضحات وتكون يعني استفدتوا من هذه الحصة وإن شاء الله غادي نجيو نكملوا الدرس ونزيدو نتعمقوا مزيان في الدرس وغادي نمشيو غير بشويه باش نفهموا مزيان الدرس ديال التكامل نظرا للأهمية ديالو خاصة في التحليل. إذا نخليكم حتى المرة الجاية إن شاء الله، والتوفيق للجميع والسلام عليكم ورحمة الله.